الرحمن الرحيم. Continue to explain second lecture part 2. Classification of disease. تقسيم أنواع الأمراض. We have different endogenous, exogenous, congenital, degenerative or opportunistic. الإكسوجينوس من كلمة مقطع عندك إكسو معناها outside، يعني معناها فتشي من الخارج. Produce outside refer to causes outside of the body such as illness arise from the trauma, radiation, hypothermia and so on. الكوز الإكسوجينوس اللي حيسوي لنا الديزيز يا أما أسباب خارجية تؤدي إلى ظهور أعراض المرض مثل التروما، راديشن، هايبوثيرميا، حرارة، الإشعاع، الضربة وإلى آخره. اندوجينوس من كلمة مقطع اندو معناها inside بداخل البودي. arise from within the cell or organ. refer the causes arise from the body such as infection of the organ and tumors. الاندوجينوس حيكون السبب بداخل البودي، اما بسبب infection إصابة يعني انتر مايكروب وسوى لنا infection او تيومر، يعني هو production inside the body. congenital يعني اللي حيظهر الديزيز وراثي، مثل هاي الأمراض الوراثية تظهر ولاديا. refer the condition inherited from the parents such as cystic fibrosis، يعني يظهر وراثي وولادي منذ مثل أب مصاب فد مرض ما تظهر علامة بالطفل أول ولادته فانتقلت، ومو شرط مثلا يعني أو مثلا كطفرة تظهر مدة من الزمن تظهر إصابة وهي الولادة، مثل ظهور فتحات بالقلب إلى آخره. degenerative breakdown. degenerative من اسمه يعني تحطم بالداخل، فهذا أكثر شيء تشتغل عندها الإميونيتي، يصير تآكل مثل هذا الألرجي تظهر بداخل الجسم الإنسان، مثل إصابة الروماتيز، الأرثرايتس، المفاصل تظهر عند وزيادة العمر. breakdown refer the condition refer to natural aging of the body such as arthritis، مثل ما وضحنا زيادة بالعمر ظهور المفاصل. هذا مو سبب تحطم degenerative، ده تحطم داخلي أكثر شيء يسببها شغل الأنتي بودي. opportunistic take advance of refer to disease or infection occur when the body resistance is low such as fungi, bacteria and viral infection. opportunistic هذا مصطلح يطلق على الميكروب الموجود بداخل، هذا نسموها الانتهازي، هذا موجود بداخل الجسم من تتوفر له الظروف المناسبة يظهر يسبب لي حالة مرضية مثل الفانجاي والبكتيريا والفيروس، هو موجود بس من يصير مقاومة ظروفه تناسب مقاومة جسمه أقل فيبدي يظهر يسبب لي مرض. causes disease and infection. disease may caused by number of the pathogenic disease product microorganisms include bacteria and virus and other pathogenic. احنا الأمراض اللي يسببها أسبابها مختلفة، مثل اللي ظهرها بسبب البكتيريا والفيروس. البكتيريا single or bacterium one called plant like microbe lacking chlorophyll. These microbes have a three principal form: oval, round, broad shape and spiral. البكتيريا هي يعني سواء أحاويلية أو تجمعات نشابهها بالنبات، يعني تعتمد على نفسها بس ما عندها كلوروفيل، مثلها يا أما راوندد يا أما أفرودر يا أما رود يعني مثل الرود شكلها راوندد دائرية أو سبايرال اللولبية. الفيروس are tiny parasite organ that causes disease such as pilohepatitis, smallpox, colds, HIV, herpes and influenza. Among of these other, the virus require
living material to produce and healing. الفيروس طبعا هو موجود فيطفل parasitic organism يتطفل على جسم الإنسان بسبب مثل الأمراض مثل الفيروس للأطفال، الهيباتيتس، التهاب الكبد الفيروسي، سمول بوكس، الجدري، الكولز، الإنفلونزا، الHI هيومن إميوني فيروس، الهربس، التقرحات تظهر دائما في الأورال كافيتي، الإنفلونزا والأذر، تحتاج فد مضيف حتى تساعدها للإنتاج وتسبب لي مرض. هذا شكل الفيروس. immunity factor. immunity resistance معناها to organ due to previous exposure. من وضحنا كلمة immunity معناها أقوى مقاومة للمرض عن طريق المناعة الجسم نتيجة إصابتهم سابقا. immunocompromise معناها suppress معناها قلة الimmunity. have weakened immunity system result from the drug irradiation disease such as AIDS or malnutrition. الاميوني كومبريس معناها قلت المناعة الجسم، ضعفت يا اما بسبب تعرض الراديويشن يا اما اصابة بمرض ايدز او malnutrition، قلت او تغذية. inoculation injection of microorganism serum or toxin into body. زي بعد عندنا بعد فاكتور الاميونيتي الانفليشن لو انجكشن ضخ الميكروب يا اما سيرم يا اما توكسيك ماتيريال للجسم. الفاكسين لقاح انفليشن باي ويكند اور ديد ميكروب. التلقيح يا اما هم نسوي له انفليشن يعني الانجكشن ميكروبيال يا اما ديد اور ويك ميكروبيال، يعني احنا ما ننتظر يصاب بالمرض ويصير عنده مناعة، لا ننطيه الميكروبات حتى كأنما يتولد عنده مناعة حتى يقاوم. الانتيجين substance that induce the body to form antibody أو انتيجين طبعا هو مصطلح الانتيجين أي جسم غريب يدخل يسموه انتيجين، فهذا يحفز على تكوين الانتيبودي. الانتيبودي شنو هي؟ بروتين substance produced by the body in response to antigen. هاي بروتين راح تتولد من شغل الخلايا المناعية خلايا البيض نتيجة وجود الانتيجين، راح تتولد هذه البروتين حتى تقاوم مرض. الفاكسين هو solution or kill weakened infection agent injection to reduce immunity. مثل ما قلنا في عملية vaccination ينطي solution killed or weakened infectious agents injected to produce immunity، ينطي ميكروبيال حتى تتولد عند المناعة. disease prevention حتى للوقاية من احنا طبعا نتكلم عن الفيروسات والبكتيريا فحتى نقلل من الإصابة. prevention is the best project method to combat disease and infection in the dental facility. طبعا احنا دائما الsterilization يتوفر بالدنتال very important. disinfection application chemical to kill or produce or elimination generally. هنا disinfection المطهرات تستخدم في chemical substance حتى تقتل ونتخلص من البكتيريا والجرمات. sterilization produce the procedure of destroy all microorganization. All instruments and dental equipment should be sterilized after each use. Some methods used for sterilization or disinfected are following. عملية التعقيم هي يسموها sterilization، نحطم بيها process of destroying all microorganisms، نحطم كل الميكروبيا خلال الدنتال تريتمنت، كل الانسترومنت الأدوات والمجال كل الدنتال must be sterilized، تعقم قبل الاستعمال وبعدها، يا اما بالستيرلايزر الكحولات والمعقمات او الاجهزه مثل عندنا الاوتوكليف apparatus for sterilization by steam pressure temperature 121 centigrade
25 فهمان.